السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا وياكم بخيرة جديدة. حسب الأحرف راح تكون على شكل مجموعتين. أولا صلوا لي على محمد وآل محمد. اللي اختار المجموعة الأولى صلوا لي على محمد وآل محمد. أمنية طال انتظارها ستكون فيها بقوة ومو قادرين تتركونها. كله أجيتوا تستسلمون وترجعون لنقطة الصفر. دائما تلاقون هاي الأمنية، بس دائما تلاقون هاي الأمنية إن في الكثير يساعدكم في حظوظكم الحلوة، عندكم دعوات مستجابة. لذي في دعوات ثانية انتم سويتوا جذب عاطفي راح يضبط وياكم بعد من 9 إلى 10 إشارات ممكن، أو ساعات أو أيام كمال، حتى لو تخاطروا بعضكم اللي يضبط معاكم. اتبعتوا بالطريقة طويل، ممكن وظيفة، ممكن تكون أنفسكم، ممكن بزنس، حتى ممكن علاقة، بس انتم وحدكم شايلين مسؤولية، وكونكم بديتوا تخسرون كل شيء فجأة واحدة. بس أشوف راح تفرحون، تفكرون وتخططون وترجعون لأقوى من قبل، وتذكرون كلامي في الشريك مائي أو عنده موقع مائي هواية يفكر فيكم ويفكر ياخذ خطوة تجاهكم. هذه من الممكن أقسى عليكم الفترة طويلة وما رحمكم، لكن بدأ هالفترة يحلم فيكم ويفكر بجدية فيكم. أنتم تبنون هالمفتاح هالحل شيء، وتبنون أبواب تفتح عندكم فجأة. اتصلوا بروحكم وقدموا وقعدوا مع أنفسكم خطوات، وارفعوا استحقاقكم، وقرروا قرارات أنتم خايفين منها. بعد كده الأبواب راح تنفتح عندكم والفرد مالي إن شاء الله. إذا أنتم جذبتوا المال هالأيام يتحقق لكم بسرعة في شيء، ويتحقق لكم وتقولون أخيار وتفرحون. شعركم يطول وبيكون صحي، في اهتمام بالصحة الشعر والفيتامينات، بيزداد جاذبتكم بقوة الفترة القادمة. كل شيء تسوونه بتشوفون ثمرة حياتكم، وجاياتكم كار من خير بحول الله. بتضحكون كثيرا ويكون عندكم أمل قوي ويقين يتحقق معكم. راح تلبسون إسوار أو سلسلة أو حجرة كريمة، بعدها تسير أموركم. كان المستحيل أو كان متعسرة بتكشفون حقيقة شخص من حولكم. حبايبي، خلصت المجموعة الأولى. اللي اختاروا المجموعة الثانية صلوا لي على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. طاقاتكم محتاجة أشياء كثيرة، محتاجين تواصل مع شخص راح من حياتكم، حاسين بشوق عاطفي، بشوق، وطاقاتكم منعزلين ومتناولين كثيرة فيها، تبدلوا فيها خذلان وشوي. لازم تنظفون طاقاتكم، واشوف راح تنظفون طاقاتكم اصلا، وبتحسبون بالثقة وترجعون بسرعة، لان انتم ما تحبون تجلسون في اديار ضيق، تحبون الحياة وتلبسون جنز او ازراق كثيرة وطاقات حلوة وكثيرة. عندكم انفصال أو تسمعون خبر انفصال من نقص في الأموال أو الفلوس. او دين راح يتسدد وراح يجيكم فلوس وتحسون مادي انتم وتوفرون، ومستحيل تسوون المعروف وتنسون اللي يساعدكم، فيزداد تفكير وتبادرون الاشخاص، راح تبادرون وتتلقون رد حلو باذن الله. عندكم تواقف حال او امر دعوة الله تصدقوا كثيرا، تحسنوا مع علاقة من البرج الاسد او الناري، احلامكم فيها رسائل او على واقع تفكرون في الفلوس باتجاهكم ان شاء الله. طاقة جنسية مرتقعة، خايفين من شيء كثير او تردون، لكن لازم تهدئون وتفكرون بالطريقة العقلانية. نصيحة، عندكم توازن بحياتكم هالفترة، علاقة وفي خبر حلو تجيكم، جاياتكم عرض عاطفي او انتصار او في محكمة او رجوع حق لكم. عندكم سفر ممتع يغير نفسيتكم لكثير. الى هنا حبابي تخلص وياكم المجموعة الثانية. اللي يحب يطلب خيرة خاصة، معرفاتي موجودة امامكم، عالم الخيرة والتوقعات. لا تنسون اللايك والاشتراك.